البنات، لاباس عليكم؟ اخباركم؟ كلشي مزيان؟ كلشي لاباس؟ الوغ اليوم غادي نبدا لو فلوغ نتاع لانيفرسير ديال ايناس. بون لانيفرسير غدا ان شاء الله. اي فوالا دونك دابا غادي نمشيو، خصني نمشي نفخ واحد لو بالون تاع لو نيميرو 6. غادي نمشيو نفخو، غنبريباريو معنا لي بونبون، غنوريكم شنو لانيفرسير اي بي فوالا. ا توت على انا افيك لو بالون. دابا خاصو يبان، ما غاديش يبغي يبان. شي ايناس كوكو. شنو هو ايناس؟ ما عرفتش. وي ايناس اللي كونطون. وي وعندك طيحو. يلا ايناس عندك طيحو. شنو غطيحو؟ عندك يطير. نيميرو 6. قلت يا ايناس شكون؟ سيزا. البنات البالون راه هو كيدور. دابا غادي نوجد لي بونبون. خصني نتعلم نبقى نشوف هنايا ماشي في الغوطو. غادي ندير دي بيتي ساك ديال لي بونبون. قبيله مشينا للاكسيون خدينا لي بونبون صافي. غادي نوجدهم دابا. المهم شوفونا شنو غنوجدو باش نجيبو من الكوزينه. فيستيفال تاع الفانيد. شنو هادي؟ هانتيا هانتوما هذا لي شامالو، هادو شنو المهم هادو اللي هاد كوش لي سمارتي. شنو اخر؟ لي تيت بروغولي، لي سوكوب. هذا جالاكسي كان عندي في الدار. هادو دي زود باك. وهادشي كامل غنديرهم في هادي. ان فيت مشيت لافون. فوالا سي لي بتي ساك اللي غنديرو فيهم لي بونبون. هادو اي سون با شير دو تو. تعادو 60 سنت، فيهم 6 تاع الخنيشات. بون جون بحال 10 سنت الخنشه. اي سي هاد لو بيرسوناج صافي. غنمشيو دابا نقادو لي بونبون. ايناس لي كونطون. شنو غنديرو؟ غنديرو هكا بالصف. سيري هادي ماما هادي. لا اصبر، هذيك انت التالي غدير انت هادوك التالي. غنبداو نعطيك دير هادي فهمتي. ملي غنعطيوك اعطي هادي اكتيفيتي فاميليير. روحي ليك فوالا عجبتني الباكيت. هذيك ما جاتك انت، داكشي اللي جاك. والله ما تدير شي حاجه. لا والو. ها انت تعطيني لي ساشي. هذا صافي حاجه. حتى انا هذاك الدرس ندير نسخت على الوضعيه. خدمتي الشيء او صافي درتيو. كيف انت طاحت. عاقلين على حقي كذا. Tu peux choisir les rubans en chacun. Tu peux choisir. Alors إلا عاقلين على ملي كنت وجدت نتاع السلو الدراجي كانوا بقاو لي هادو. دونك بهم غادي نجيو غادي نشدو هاد الخنيشات اللي عمرنا. شي كامل غنشدوهم بهاد لي ريبون. نديرو دي بتيت فلور حيت هادو ان فيت محلولين خنشه كاريمون. دونك فو ميو اننا نشدوها. غادي نشوفو كي غنشدوها من بعد. هما دوك الخنيشات ديالنا جمعناهم. فوالا جمعناهم بهذا. هما دو المهم سي دي بتي تروك بور لي بونبون بور لي زونفون. كنت اولا نشري دي بتي سوربريز دي بتي براسلي ولا شي حاجه، ولكن ما قدنيش الوقت. وراكم عارفين دائما كنبقى ندير الحاجه حتى لاخر لحظه. وصافي نتلاقاو غدا ان شاء الله. باي باي. صباح الخير البنات، لاباس عليكم؟ الصباح الثاني نعاود لكم شنو وقع لي البارح. هادي واحد اليومين ولا 3 ايام، لا ماشي يومين، هادشي وقع لي البارح والبارح. قلت لهم في الصناف، قلت لهم راني بغيت ندير البوتوكس فمي ولا الفيله. المهم يجيو شنيفات فيهم منفوخين.
يلا جولي شفت شنايفي من فوق شفتهم البارح ما عرفت شنو وقع لي مي سيبا واش غيبان لكم شو شنايفي كي داروا لي من هنايا من الداخل عرفتي فريمون من هنا من الداخل كانوا حمر من هنا حمر وتنفخوا عرفتي البارح شنايفي راه كانوا دايرينها سناب فاميلي هما اللي شافوها الا لقيتي الصور غادي نحطها لكم هنايا زعما الا درت سكرين سناب مي فوالا المهم منفوخين اليوم لانيفرسير راه ايناس لي بالون لو بالون تاع سيس انا جادور في لانيفرسير ديالي غادي نشريهم و صافي دونك غادي نفطرو شوتي في البيض بزويته بلديه ولا البيض بالخليع المهم شي حاجه اللي ناكل ونغمس وصافي سورتو اتتحلى. T'es contente? Joyeux anniversaire ma chérie. Sophia, qu'est-ce que tu portes? Et c'est pas une robe, je sais pas qu'est-ce que c'est. C'est un pantalon et un pull, non? Oui. Hein, Sophia? انا معطلين بون انا دائما معطله ما كنفهمش حالتي مي دائما كتكون عندي خارجه لي شي حاجه من القنت غادي نماكي دغيا طيران ما خاصنيش نزيد نتعطل وصافي وغادي مالك لابسه نوريكم مالك لابسه لا غوب سي غاف فاش غادي تشوفوا انا اصلا بناتي غارمون فاش كتلقاوهم لابسين لي غوب حيت جو سي با المهم ما كنلبسش لي غوب جادور البنيتات باللباس هاني كنلبس ايناس كواتي شعري شويه مشمكل صافي دونك غنماكيي وغادي نرجع من بعد بوغ شنافتي لا مازال شنافتي شوفوا المهم شنافتي في حاله هذاك النهار حليت لي سناب نتاع البنات اللي صيفطولي قالوا لي ايموش عكا بيرسيمي مي برون لا فيست فيرت يا اما عكا ولا لا بلو برون شوف لي بغيتي يا اما قالوا لي عكا بيريمي الوغ كو البارح يلاه كنت درت عكا جديد ولا الكوماج ذات الفميه الكوماج خدمته اون دوزيام فوا دونك موقع لي والو حيت هادشي يلاه خرج لي ولا قالوا لي يمكن اللازير دونك انا شكيت يمكن في اللازير دونك قولوا لي البنات اللي كيديروا ليبيلاسيون لازير للدوفي واش فيتكم وقع لكم هكا لانه مومو انا ملي كيكونوا كدوز لي كدير لي ليبيلاسيون لا زعما كدوزي اللازير كنحس بالسخونيه هنايا في السخونيه فمي اون فيت في سناني كيبداو بحال نحس بحال يضربني الضو دونك سي سي بوتيتر سا جو سي با المهم غادي نماكي دغيا ونرجع من بعد البنات شوفوا عكرت شنايفي طايبين وعكرت ديك شي وحده ولا بد خاصها تعكر وربي كبير دابا غنمشي ندخل البيت نعس انا مازال عندي الظلام في البيت خصني نلبس حوايجي نوريكم كيكا شنو لابسه كيكا لابسه ديك لون بويض هذيك لا غوب هذيك كنت شريتها لها شنو فيها من هنايا ميشون لا غوب اللي توت جولي مالك ولا عرفتو دابا لانيفرسير ديال ايناس دونك دايره في واحد البلاصه سميتها شاتو ماجيك المهم سي ان بارك دو جو في لي زونفون كيعطيوك اون سال كلشي من عندهم ان فيت لو غاتو ماشي لومبيونس لو غاتو لا طابل داكشي كله من عندهم وصافي حنا غنمشيو دابا غناكل غريبه ديالي زاد زوينه اللي ما شافش لا فيديو نتاع النهار ديال عيد المولود مشي يشوفوا لان غريبه ندير جاتو لابسه الكحل بحال حيت الله قبطوا لي عافاك ويلا تتعالى